السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خاوتنا كالعادة من صفحة محل أثاث الثقة ومتابعينا عبر قناتنا عبر اليوتيوب. نشكركم على التفاعل تاعكم، نشكركم على الإعجابات تاعكم كالعادة. خاوتنا اليوم جبنا لكم هاد la chambre à coucher trône 4 portes. بعد ما درنا تخفيض كبير على غرفة نوم la reine 2، خاوتنا اليوم جبنا لكم تخفيض كبير أيضا على غرفة نوم trône 4 portes. درناها خاوتنا بسعر خيالي. نقول لكم السعر من بداية الفيديو، ما نخليكمش بزاف تقعدوا في ال suspense. خاوتنا السعر تاعها بعد ما كان 16 مليون و800، الآن أصبحت 15 مليون و800 برك، 15 مليون 800. وكي تجوا لنا المحل نزيدو نساعدوكم ان شاء الله، اتصلوا بينا فقط ونساعدوكم ان شاء الله. خاوتنا نبداو ب l'armoire تاعها. l'armoire تاعها اللي فيها 4 portes، اثنين ابواب منزلقه واثنين ابواب منفتحة. معليش خاوتنا، هذا الغرفة النوم راهي معروفة عندكم، نزيدو نوضحوا لكم. الباب الايسر خاوتنا فيه ثلاثة les étagères كما راكم تشوفوا، نقية من الداخل ومن برا. في الوسط خاوتنا عندكم étagère وين ديروا la tringle تاعكم. وفي الابواب المنزلقه على اليمين عندكم quatre étagères، 4 les étagères، ثم 5 دفات. الطريقة اللي مقسومة بها هاد la chambre à coucher جد جد ذكية، يعني تخليكم تقسموا اللوازم تاعكم بكل سهولة واريحيه وبطريقة ذكية خاوتنا. وهاد la chambre à coucher خاوتنا صممناها خصيصا في المقاس تاعها، ما راهش هذاك المقاس الكبير الكبير، ما فيهاش نقولوا 3 امتار ولا 4 امتار، يعني فيها 245 سنتيمتر، 2 متر 45. تقدر ديرها في l'appartement مثلا وتكون عندك 4 portes. كيما راكم تشوفوا خاوتنا فيها 3 chapeaux من الفوق عالية، وفيها هاد les deux côtés حاطين، عندك deux spots والتاج اللي يميزها عن كثير من غرف النوم. ومن تحت خاوتنا عندكم double bas، فيها double bas وفيها deux tiroirs كالعادة بالراية. le lit تاعها اللي درناه capitonné بال anti-tache، اللون هذا جد متناسق مع اللون الابيض. وكالعادة عندكم هذا ال motif فيه ال doré. ما في الارموار خاوتنا عندنا des motifs بال doré، blanc بال doré. نروحو la table de nuit، فيها deux tables de nuit فيهم un seul tiroir اللي واسع. وهنا خاوتنا كالعادة تشوفوا هذا c'est un faux marbre، هذا حاجة شابه خفيف على الامهات تاعنا وجاية عالية على الارض. كما راكم تشوفوا خاوتنا التاج راهو partout ومتناسق. ولو كان تروماركيو حاجة برك خاوتنا اللي لاحظ مليح، la coiffeuse تشبه بزاف ال table de nuit. تقدروا تقولوا la table de nuit شورا une petite coiffeuse. لاحظوا معنا خاوتي ما شاء الله. نشكر المصممين دائما على المجهودات تاعهم، وهذه مجهودات فنية نقيموها ونزيدوها السجل تاع الابداع والصناعات الجزائرية. خاوتنا la coiffeuse تاع هاد la chambre à coucher كيما راكم تشوفوا من الفوق فيها التاج، عندكم ال LED اللي جاي ما شاء الله حاجة خفيفة. هنا مخدومة بال faux marbre ثاني كيما les deux tables de nuit. و la coiffeuse هذه خاوتنا فيها ميزه، الميزة تاعها هي انه عندها trois façades كيما راكم تشوفوا. هنا une façade بال motif، وهنا عندكم la deuxième façade، ومنا عندكم la troisième façade، وجاية عالية على الارض، يعني تقدروا تسيقوا تحتها بكل سهوله. وفيها trois tiroirs اللي كبار كالعادة بال rail glissante. خاوتنا كيما راكم تشوفوا هاد la chambre à coucher 34 portes، 34 portes اسمها. ما عليكم غير تتصلوا بينا اتصال فقط، وهاد la chambre à coucher تكون عندكم. سعرها خاوتنا ب 15 مليون 800، 15 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 48 ولايه. واذا قدرنا نساعدوكم رانا نساعدوكم باذن الله. خاوتنا ما عليكم غير الاتصال بالارقام اللي تصيبوهم في اول تعليق وفي وصف الفيديو، ونروحوا نزيدوا نضربوا عليها لمحه ليليه، نظره ليليه، باش تشوفوا ال LED تاعها كيفاش عرفنا نجيريوه. احبابنا ومتابعينا، كما وعدناكم الان رانا نشوفوا في النظرة الليلية تاع هاد la chambre à coucher. كما راكم تشوفوا la coiffeuse فيها ال LED، les deux tables de nuit فيهم ال LED، و l'armoire فيها ال LED ثاني. في le haut تاعها فيها deux spots بال LED bleu، وفيها من تحت ثاني LED bleu في le bas تاعها. كما راكم تشوفوا هاي ليكم les tables de nuit كيفاش ال LED تاعهم خرج شباب. نكرر لكم السعر تاعها ب 15 مليون و800 بالنقل والتركيب ل 48 ولاية. اثاث الثقة لا تستثني اي ولاية، رانا هنا معكم ناس الشمال، ناس الجنوب، الشرق، الغرب، اي مكان في القطر الوطني رانا معكم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله باذن الله ما نردوا حتى زبون من العائلة تاعنا. مرحبا بكم خوتنا، كنتم مع la chambre à coucher 34 portes، اثنين ابواب منزلقه، اثنين ابواب منفتحة. السعر تاعها نكررو ب 15 مليون و800، وال pack يقعد toujours en promotion اللي فيه sommier coffré، ال matelas D 30، ال porte-manteau، ال pouf، وزوج مخايد ومسند، 3 ملايين فقط. راح تتهنى كامل وتكون عندك une chambre à coucher 15 مليون 800 plus 3 مليون كاملة مكموله من كلش، تبقى لك غير تشورها وبالبركه عليكم. خوتنا نتمنى لكم يوم ممتع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما تنسوش الاعجاب والاشتراك في القناة. سلام.